السلام عليكم يا باشمهندسين. النهارده هنتكلم عن تول جديدة عملناها علشان تسهل على المهندس اللي في السايت بتاع البوست تنشن عشان في اللوحة بتاعته عشان تسرع له الشغل بتاعه. طيب التول دي اسمها ايه؟ اسمها below and above. هدفها ايه؟ هدفها ان هي تحدد انهي اتجاه X ولا Y هو اللي هيتفرش في السايت الاول بناء على مين في الاتجاهين هو المنتشر اوطى في الاتنين، وبتبص عند كل تقاطع بتحدد لنا مين في الاتجاهين اعلى او اوطى، بتحدد لنا. وكمان بتحدد لنا قبل ما نبدأ نفرش التندونز في السايت بتحدد لنا مين في الاتجاهين او الاماكن اللي فيها الاتجاهين النقط بتاعتهم متساوية علشان ده هيحصل فيهم كلاش، فبتساعدنا ان احنا نمسك المشكلة قبل اصلا ما نبدأ في الشغل في السايت. حتى لو النقط دي مش هي مين كنترول بوينت، حتى لو هي نقط منتشرة في السايت او منتشرة في التندونز مش هنقدر نتوقعها، هو بيقدر يعرفها لنا من بدري وبيحددها لنا، فاحنا نروح نحل المشكلة قبل ما هي تحصل. تعالوا نروح نخرج التندون اكس وواي ونشوف البرنامج هيخرج لنا الشغل ده ازاي. هنا احنا بنظهر لكل البيمز والسلابات السكنس والاليفيشن والبريورتي، ومش بنبقى محتاجين الوولز او الكولومز والاوبننج والحاجات التانية دي كلها، مش بنبقى محتاجينها. هدفها ايه؟ هدفها ان هي بتساعدنا ان احنا نرسم الجيومتري مظبوط، علشان لو في فرق ليفل او في فرق في التخانة او في فرق في الدروب بانل فيبقى برضو البروفايل بتاع التندون مرسوم بطريقة مظبوطة. كده احنا حطينا اتجاه اكس واتجاه واي والجي اي بتاع الجيومتري. هنبتدي نحط كل واحد في اللاير المناسبة بتاعته. بنمسك المش انبوت اللي بيبقى فيها السكنس بتاع الدروب بانل واللاينز بتاعتهم والتخانات بتاعت السلابات بالبريوريتي بتاعت كل واحدة فيهم، بنحط لها في اي سي جيومتري انبوت. وبنمسك اتجاه اكس بنسلكت كل التندونز بتاعته بالفاليوز بتاعته كلها، بنحط لها في اي سي تندون انبوت اتجاه اكس. بعد كده بنمسك اتجاه واي بنحطه في اي سي تندون انبوت اتجاه واي. طيب ونفتح الجراس هوبر. طيب زي ما قلنا الجراس هوبر هيعمل ايه؟ هيبتدي يرسم التندونز في اتجاه اكس والتندونز في اتجاه واي الاثنين في ال 3 دي بالاستعانة بالجيومتري، وهيبتدي عند كل تقاطع في البلان يروح يبص مين في الاتجاهين هو أوطى أو أعلى، وهيحدد لي بناء على هذا الكلام يحدد لي مين فيهم في الموست كومن هو أوطى، علشان ده اللي هيتفرش في الأول، وهيحط لي علامة عند كل تقاطع يحدد لي بيها مين في النقطتين دول أوطى أو أعلى. تعالوا نشوف ازاي. يعني مثلا هنا هيديني معلومة ان اتجاه اكس هو الاتجاه اللور lower direction is x. طيب وبيحدد لي هيحط لي علامة البلوك اللي هو السيركلر دي او الدونت دي، بيوضح لي فيها ال indicate locations where y is above اللي هي بتطبق فعلا المعلومة دي. طيب لو كان في اماكن فيها y is below x اللي هو العكس اللي هو احنا محتاجين نمشيه من تحت التندونز، فهيحط لي علامة b below. ولو في اماكن بتوضح ان y is equal x فهو هيحط لي عليها علامة بالمنظر ده.
وهيقول لي عددهم موجودين 18. تعالوا نشوف البيانات دي ظاهره ازاي هنا. يعني مثلا هنا اكس هو العالي وحاطط لي هو اكس هو الواطي وحاطط لي عليها علامه الدايره. في الاتجاه الثاني واي هو الواطي، فهيبتدي يحط لي عليهم علامه بي بيلو. طيب الاماكن اللي فيها تندون اكس ايكوال تندون واي عند النقط دي، فهو هيحط لي علامه اكس عليهم. انا كنت قاصد ان انا اظبط ان اكس يكون اتجاه واي عند دروب بانل دي عشان خاطر يبين لي المشكله دي، فهو هنا هيحط لي علامه الاكس عندهم. يعني لو فتحت التندون اكس وتندون واي، تندون اكس تندون واي هنا هلاقي النقط بتاعتهم 432. تندون اكس هلاقي برضو النقط بتاعتهم 432. انا قصد ان انا اعملها، فهو هيحدد لي الاماكن دي. طيب لو عايزين نخرج الشغل ده كله للاوتوكاد، علشان نشوف الداتا بطريقه اوضح شويه. طبعا بيفتح لي الفايل اوتوماتيك. طيب لو انا مثلا عايز امسك النقط دي اللي هي متساويه علشان احل المشاكل بتاعتها، فهو هيلاقي الاماكن دي هي اللي فيها النقط متساويه. لو احنا خدناها كده كوبي من هنا لهنا عشان نحطها فوق النقط بتاعتها، نيجي نعمل لها سيلكت، هنلاقيهم هنا مثلا. فهنا علشان خاطر النقط دي متساويين في الفاليو جايين من بعيد، فالنقطتين دول هو متوقع ان فيهم مشكله. عند النقط دي برضو متوقع ان فيهم مشكله. عند النقط دي برضو متوقع ان هنا في مشكله. ده احنا كنا ممكن مستحيل ان احنا نتوقع ان النقط دي يبقى فيها مشكله. هنا كمان في مشكله، ودول متوقعين ليه؟ علشان خاطر النقط اللي هي في اتجاه واي بتساوي النقط اللي في اتجاه اكس، فاحنا نقدر نتوقعها بسهوله، لكن باقي ما كناش نقدر نتوقعهم بسهوله. فحتى لو كان باي ميستيك ان احنا عندنا اماكن كان فيها نقط متساويه، فهو هيبينها لنا بحيث ان احنا نروح نظبطها ونرجع. وبقيه الاماكن بيحدد لنا، بيقول لنا مين في انهي اتجاه هو اللي هيتفرش الاول، وبيحدد لنا الاتجاه التاني امتى يكون هو البيلو، فبيحط لنا علامه بي عليها. بس كده انا وضحت لكم التول، يا رب تكون مفيده ليكم. شكرا.